ها انتم الضريبة ديال الحفاري اللي كيصابوا في المحمدية والشوارع. شنو واقع المعلم هذا ال amortisseur هذا؟ مفرقع. عاود قرب. بجوج ديال قدام بجوجهم مصيبة، والله الا مصيبه. ها شوف الضريبة ديال الحفاري، شو على حال كلشي، شو على حال. حنا حلينا قتلونا بالحفاري. الحفاري انت الطوموبيله جديده، شوفوا عباد الله الطوموبيله جديده، خرجوا لنا على ال amortisseur ات silentblocs. شوف على حاله، شوف والله الا حشومه عليكم قسم. ومشينا بشوية مشكله. شوف واخا تمشي كتحبوا ضروري. هاد دابا الضريبة اللي هادي شكون غيخلص؟ هذا الحفاري اللي درتو لنا في المحمدية شكون غيخلص الضريبة ديال هادشي؟ ها قولوا لنا يلا. ها دابا خصك جوج amortisseur ات على الاقل واحد 1200 درهم هنايا، وعاد خلاص ديال المعلم. يلا مشى لينا ال croisé ديال ال volant حتى هو. ها ودي اش نقول لكم، هذا هو العشوائيه، المشكل ديال العشوائيه، الخدمة ديال العشوائي هو هذا. الله يهديكم، والله الا الله يهديكم.